السلام عليكم. سؤال كثير متكرر: هل الموية الحارة أنفع من الباردة ولا الباردة أنفع من الحارة؟ في بعض الناس يدخلون في جاكوزي حار، وفي بعض الناس تدخل في موية باردة على أساس أن هذه أنفع من هذه أو هذه أنفع من هذه، وفي بعض الناس يدخلون من الجاكوزي الحار للبارد ومن البارد للحار بنفس الوقت. هل هذا الفعل صحي؟ الحين ببين معانا بالكلام. راح أعطيكم الفوارق ما بين الموية الحارة والموية الباردة، وعلى أساس الكلام اللي أنا بقوله أنت راح تعرف تحتاج الموية الحارة ولا الموية الباردة. أول شيء، الموية الحارة تقلل التعب، يعني بعد المجهود اللي أنت تسويه في يومك ولا في التمرين تدخل في موية حارة يقل عندك التعب. الموية الباردة تقلل من نزلات البرد مثل الزكام مثلا. الموية الحارة تقلل من الصداع، إذا فيك صداع ادخل في موية حارة ترتاح. الموية الباردة تشد الجلد لأنها تسكر المسام. فهذه الفوائد لازم ناخذها بعين الاعتبار عشان نعرف حنا محتاجين موية حارة ولا باردة. يعني فرضا الموية الحارة ترخي العضلات، ما يصير إذا انشدت العضلات تدخل في موية باردة، لازم تعرف وش اللي محتاجه بالضبط. الموية الباردة تروح القلق. عمرك شفت واحد يعني قلقان وهو داخل في موية باردة؟ غالبا لا، يدخل وهو مبسوط. الموية الحارة تفتح المسام، تقتل السموم اللي موجودة في المسام. الموية الباردة تحفز من عملية الأيض عندك اللي هي عملية الحرق، وهذا شيء جدا ضروري. الموية الحارة تقلل من الاحتقان الأنف اللي يجي لك. الموية الباردة تزيد من اللي هو جهاز المناعة عندك، تحفز جهاز المناعة بشكل كبير عندك. في بعض الناس يروحون من الموية الحارة للباردة يبغون يسوون صدمات للجسم، وهذا جدا غلط. لازم يرجع الجسم للوضع الطبيعي، فلازم حنا نرجع درجة حرارة الجسم بشكل طبيعي، وبعدين نختار نبغى ننزل موية حارة ننزل موية باردة براحتنا. في بعض الناس يقعدون في الجاكوزي الحار يوزع جهل على البشر: تعال حار انزل بارد سوي صدمة. انسى هذا الموضوع. لما تطلع من اي جاكوزي اي حار بارد لازم تطلع درجة حرارة طبيعية، وبعدين اختار وين تبغى تروح. حتى بركة السباحة لا تنزلها إلا لما ترجع أمورك طبيعية. وطبعا أنا بوجهة نظري إن الموية الباردة هي أنفع وهي اللي لازم نستخدمها بشكل أكثر. الله سبحانه وتعالى يقول: اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. نبينا أيوب عليه السلام لما صابه مرض قال الله سبحانه وتعالى يقول: واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. الله سبحانه وتعالى قال: اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. مغتسل بارد وشراب، فلازم نمتثل لأمر الله سبحانه وتعالى إن البارد أفضل من الحار.